هانتوما البنات، اول حاجة درت بناء الغرز ب5 ديال الغرزات وطلعت فيهم 3 ديال الغرزات من الثوب من كل جهة، ياك. منين درت 3 ديال الغرزات درت هنا الغرزه الاولى، غادي نزيد في الثوب الغرزه الثانية، كنمشي نفس المسافة ونزيد الغرزه الثالثة بحال هكذا. من بعد البنات كنجي لهاد النقطة هادي، هاد الغرزه هادي كندير غرزه ديال الرانده بحال هكذا، وفي نفس الوقت الخيط ما كنزيروش. هانتي كنرجع تاني هنا من الفوق بغرزه ديال الرانده وكنجر لهاد الاتجاه هنا الفوق، نرجع تاني لهاد الغرزه هكذا غرزه ديال الرانده، ونخلي داك الخويط بحال هكذا مسرح هاك. كنرجع تاني في هاد الخويط ندير فيه غرزه، ها نتوما ندير فيه غريزة من الفوق بحال هكا ونجر الفوق. نرجع تاني لهاد الغرزه هادي، نتوما ندير غرزه ديال الرانده لتحت والخيط كيبقى مسرح. نجي شوفوا الخيط كيفاش داير. المهم غرزه كنشد جي لهنا وندير غرزه ديال الرانده الفوق، داك الخيط ثاني خليته مسرح. نرجع لهاد النقطة هادي، غندير كذلك غرزه ديال الرانده وداك الخيط غنخليه بحال هكا، شفتوا مسرح. غنرجع فيه هنا من الفوق وبغرزه ديال الرانده غندير فيه غريزة من الفوق هكذا، صافي. وغنرجع ثاني هنا لهاد الغرزه الاخيرة بحال هكذا، وندير كذلك غرزه ديال الرانده وما نزيرش هذاك الخيط، نخليه هكا صافي. وكنضرب الغرزه الاولى في الثوب ونزيد الغرزه الثانية حداها في الثوب، وكذلك الغرزه الثالثة. هنا البنات ملي كندير 3 الغرز كنجي لهاد الخويط هذا كندير فيه غرزه هكا، شفتوا؟ هذه الغرزه الثانية، هذه الغرزه الثالثة، هذه الغرزه الرابعة، وهذه الغرزه الخامسة. صافي البنات. نجي تاني نضرب في الثوب وغادي نمشي في هاد 5 الغرز ديالي هكا، الاولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، هادي الخامسة. دابا ثاني نضرب في الثوب ونرجع فيهم. المهم البنات كنبقى غاده جاية هنا الحصيرة ديالي حتى كنتحصل على واحد دقات في 3 دقات في الثوب، يعني نفس المسافة اللي درت هنا خاصني نديرها هنا باش نبدا الزواقه ديالي. صافي. انا غندير هنا 3 دقات في الثوب من هنا و3 من هنا ونرجع معكم باش ما نطولش عليكم بزاف. ها نتوما البنات من بعد ما درت هنا هاتي، ها نتوما البنات من بعد ما درت هنايا 3 ديال الدقات في الثوب، شوفوا معايا هنا عندي 1 2 3 حتى هنا 1 2 3، يعني عندي هنايا 3 ديال الدقات وهنا كذلك 3 ديال الدقات. ملي كندير هاد الغرزه الرابعة كنزيد حداها الغرزه الاولى، وكذلك نزيد الغرزه الثانية حداها. يعني هنا كيكون عندي 3 ديال الدقات في الثوب. كنجي لهاد الغرزه هنا هكذا وكنخلي داك الخويط مرخوف ما كنزيروش. كنجي ثاني الفوق ديالو بحال هكا، كندير غرزه ونرجع لهاد العوينة ندير كذلك غرزه ديال الرانده، ونخلي الخيط ما كنزيروش بزاف، ونفس القياس ديال الاول. كنرجع هنا في داك الخيط اخر خيط وكندير غرزه الفوق هكذا، ونرجع لهاد الغريزة هنا ندير كذلك غرزه ديال الرانده. غادي نجي الفوق ديالها وغندير كذلك غريزة ديال الرانده، نهبط لهادي ندير غريزة. المهم مرة كندير غرزه الفوق مرة كنديرها لتحت. دابا كنديرها الفوق هنا تسالى ليا الخيط معليش، وهنا كذلك غندير اخر غرزه. شفتوا؟ انا نبدل الخيط ونرجع معكم. ها نتوما البنات من بعد ما دفنت هذاك الخيط شفتوا كنجي هنا كندير واحد اخر جديد. المهم نتوما الخيط ديالكم غديروا به غرزه في الثوب، الخيط اللي غتبدلو غديروا غرزه في الثوب. منين كديروا غرزه في الثوب كتجيو حداها كديروا غريزة ثانية، تعاودوا الغريزة الثالثة. ملي كديروا 3 غرز كتجيو لهاد الخويط هنا في الراس ديالو هنا الفوق وديري غرزه ديال الرانده. ها نتوما شوفوا الخيط، غرزه ديال الرانده وتجري الفوق. المهم باش كتلاقيهم مع بعضياتهم صافي. منين كتجمعيهم صافي كترجعي فهادو كتكملي 4 الغرز اللي باقين، يعني 5 ديال الغرزات بالمجموع. هذه الاولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة. كترجعي ثاني تضربي في الثوب وترجعي فيهم 5، الاولى الثانية 3 4، هذه الخامسة. ونضرب في الثوب ونرجع فيهم. المهم نتوما البنات انا غادي نبقى غادا جاية فيهم تنتحصل هنا على 3 ديال الدقات في الثوب، وهنا في هاد الجهة كذلك على 3 دقات في الثوب باش ما نطولش عليكم فيديو بزاف ونرجع معكم. ها نتوما البنات من بعد هنا ما طلعت 3 ديال الغرزات في الثوب. ها نتوما 1 2 3 او 3 ديال الغرزات من هنا كتحسبي 1 2 3، وهنا كذلك 1 2 3. هاد الغرزه هادي الرابعة ملي كنديروها تما فين كنبداو الحبيك. انا غنوريكم الا بغيتو ديروا 2 الوان. المهم هاد الحبكة هادي ها انت اختي بغيتي ديري 2 الوان كتشدي هاد الخيط هذا ما كديريش غرزه في الثوب وانما كتدخليه بحال هكذا. المسافة ديال هادي منين غتبداي لون اخر وغديري له بحال هكا وتخليه. كتجي هنا فين درت هذيك الغريزة تدخليها هكا في الثوب. ديري غرزه في الثوب ياك، وكتجي حداها كديري هكا غريزة ثانية، غريزة ثالثة، من بعد ثالث غرزه كنرجع هنا وكندير غرزه ديالي هكذا، وكنخلي الخويط شوية مرخوف. وهذا البنات كتجروه صافي هكا. غنجي تاني دائرة الخيط لهذا الخويط هذا اللي درت من الفوق ديالو، غادي ندير غرزه صافي. غنرجع تاني هنا وندير غريزة، والخيط ما نزيرش، كنجي تاني الراس ديالو وندير غريزة من الفوق، ونرجع لهنا ندير غريزة. المهم كتبقاو غاديين، مرة كديروا غرزه الفوق بالخيط مسرح، مرة كديروها لتحت. غادي ونخدم حتى هاد الغريزة هادي. ونرجع هنا نخدم تاني الفوق، نخدم هادي. هانتوما ملي كنخدم هاد اخر غرزه نضرب الغرزه الاولى في الثوب، نعاود حداها الغرزه الثانية هكذا، والغرزه الثالثة صافي. ملي كندير 3 ديال الغرز كنجي هاد الخويط باش كنجمع هاد الخدمة مع بعضياتها، كندير غرزه صافي ونرجع في هادو، هذيك الاولى هذه الغرزه الثانية، انا كنرجع ما بين هاد جوج خيوطه، هذه الغرزه الثالثة، هذه الرابعة، هذه 5، ونضرب الثاني في الثوب ونرجع فيهم ب5، الاولى الثانية الثالثة، هذه الرابعة، وهذه الخامسة صافي. البنات هنا عاوتاني غنرجع نضرب في الثوب ونرجع فيهم ب5 ديال الغرزات، نبقى غادا جاية حتى نتحصل على 3 ديال الدقات في الثوب ونكمل معكم ان شاء الله. صافي البنات. هانتوما البنات دابا من بعد ما تحصلت على 3 ديال الغرزات في الثوب، 1 2 3، الرابعة غادي ندير الرابعة، غنجي حداها غندير الغرزه الثانية ونزيد حداها الغرزه الثالثة. المهم كندير من هاد الجهة 3 د الغرزات في الثوب بوحدهم غير الثوب، وكنرجع هنا لهاد الغريزة هادي ندير غرزه ديال الرانده ونخلي داك الخويط مسرح. كنجي هنا للراس ديالو وندير غرزه، نرجع لهادي كندير غرزه ونرجع ثاني الراس ديالها ندير غرزه لتحت، ندير غرزه ونولي نفوق. ندير غرزه ونهبط كذلك غرزه لتحت ونخلي الخيط مسرح. المهم البنات كتبقاو تستمروا هنايا دقه الفوق دقه لتحت والخيط مسرح ويكون نفس القياس. صافي، هنا منين كندير اخر غرزه، هنايا اخر غرزه كنضرب في الثوب الغرزه الاولى، الثانية، الثالثة. هاد الثالثة هي باش كنجمع من بعد هاد الخويط هذا، باش كنجمعو معاها بغرزه، وكنرجع في هاد الغريزات اللي عندي هنايا. هكذا ونضرب شو نرجع فيهم تاني، 1 2 3 4 5، نضرب في الثوب. المهم البنات باش ما نطولش عليكم، انا غادي نبقى جاية وغاده حتى نتحصل على 3 دقات في كل جهة او 3 الغرزات ونرجع معكم. هانتوما البنات منين درت 3 دقات في الثوب، غنجي لهاد الرابعة وندخلها بحال هكذا في الثوب، وغادي نخليها نشد هاد الخويط هذا ديالي باش نكمل باللون اخر. صافي البنات غادي ندخلو بحال هكا ونخرجو من هاد النقطة. صافي كنجي هنا هاد اخر نقطة كندير غرزه ديال الرانده في الثوب ونزير هذا ياك بحال هكا. كنجي حداه كندير الغرزه الثانية، الغرزه الثالثة. من بعد ما كندير 3 الغرز كنرجع لهاد النقطة هذه وندير بحال هكذا ونرجع الاخر هنا الفوق ديال الخيط ونولي ثاني لتحت في الغرزه، ندير هكذا، نجي ثاني هنا في الراس ديال الخيط ندير غرزه، نرجع هنا ندير كذلك غرزه ديال الرانده، ونرجع ثاني هنا في الراس ديال الخيط ندير غرزه، ونرجع لهاد الغريزة هذه حتى هي ندير غريزة، هنا في الراس ديالو كذلك غرزه، ونرجع في هاد الاخيرة هذه. صافي البنات من بعد كنضرب في الثوب 2 دقات، والثالثة هي باش كنجمع بها الخدمة مع بعضياتها. من بعد كنرجع في هاد اخر خويط، ها هو الخويط الاخر كنجمع ونكمل هادو. المهم البنات كتجي الخدمة ديالنا على هذا الشكل هذا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش من les likes و les commentaires والاشتراك في القناة، والسلام عليكم الى فيديو لاحق ان شاء الله. باي باي.